بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. سبحانه، له الملك وله الحمد، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء خبير وعلى كل شيء قدير. شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك، وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. أحمده تعالى حق حمده، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، لا حد لغايته ولا أمد لنهايته، يفوق حمد الحامدين ويربو على شكر الشاكرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى، وله الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله معلمًا من الجهالة، وهاديًا من الضلالة، ومبصرًا من العمى، ومنقذًا من الردى. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سعادة الدكتور علي بن سعود البيماني، رئيس جامعة السلطان قابوس، حملة العلم وطلبته وطالباته، أيها الإخوة والأخوات والأبناء والبنات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الطيبة المباركة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإنها لفرصة غالية سعيدة أن يجمعنا الله سبحانه وتعالى في هذا الصرح العلمي والمركز الثقافي بجامعة السلطان قابوس في هذه الليلة الطيبة، ويجتمع في هذا المكان الطيب هذا اللفيف الكريم من حملة العلم وطلابه ومن سائر المستفيدين. ولا ريب أن العلم بضاعة غالية، بين الله سبحانه وتعالى أن قدرها قدر عظيم وشأنها شأن جليل، فإن العلم هو الذي يتميز به الإنسان من غيره، إذ بسبب العلم استحق الإنسان التكريم والاستخلاف في هذه الأرض، حتى أنه ميز بهذا على الملأ الأعلى. فإن الله سبحانه وتعالى يقول: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. فشرف الإنسان إنما هو بما يؤتاه من العلم وبما
يرشد إليه من هداية، وبما يبصر به من العمى، ليسلك طريق الحياة على بينة من أمره وبصيرة من ربه، بحيث يعرف أين يضع قدمه في كل خطوة يخطوها في هذه الحياة، ليفوز بالخير في هذه الدنيا فردا وأسرة ومجتمعا وأمة وجنسا، ولينقلب إلى الخير الأبدي السرمدي في الدار الآخرة التي أعدها الله سبحانه وتعالى للمتقين. وقد توالت رسالات الله سبحانه وتعالى إلى عباده حاملة مشعل العلم، ليستبصر هذا الإنسان حتى يسلك مسلك الرشد. وعندما شاء الله سبحانه وتعالى أن يكرم هذه الإنسانية بالرسالة الخاتمة الجامعة المانعة، كان أول خطاب يخاطب الله سبحانه وتعالى النبي المرسل عليه أفضل الصلاة والسلام خطابا يؤذن بأهمية العلم وعلو قدره، إذ قال له سبحانه وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. نعم، كان هذا الخطاب الإلهي موجها إلى النبي الأمي عليه أفضل الصلاة والسلام، الذي حمله الله سبحانه وتعالى رسالة العلم إلى عباده من أجل أن ينتشل هذه الأمة من ضياعها ويهديها من ضلالها ويبصرها من عماها. وقد امتن الله سبحانه وتعالى بذلك على الأميين، إذ قال: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ثم أتبع هذا الامتنان امتنانه على الأمم التي ستلحق وتتبع هذا الخير وتؤمن بهذه الرسالة وتكرم بهذا العطاء العظيم من قبل الله، عندما قال سبحانه وتعالى: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. نعم، إن العلم هو النبراس الذي يهدي الإنسان ويبصره في طريقه هذه، ليعرف كيف يتعامل مع هذه الحياة جميعا، كيف يتعامل مع بني جنسه، وكيف يتعامل مع هذا الكون الواسع الأرجاء المترامي الأطراف الذي استخلفه الله سبحانه وتعالى في جزء مهم منه، ويتعامل مع ربه سبحانه وتعالى الذي أكرمه بهذا الخير العظيم ومن عليه بهذا الفضل الجسيم. فإن الإنسان يتحمل مسؤولية، إذ لم يخلق هملا ولم يترك سدى، وإنما خلق ليطلع بأمانة عظمى ثقلت على السماوات والأرض والجبال، فأبين أن يحملنها وأشفقن منها، وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ولا يستطيع أن يحمل هذه الرسالة إلا عندما يكون على بينة من أمره وبصيرة من ربه، على أن العلم عندما يفتح الإنسان عليه بصره وبصيرته يورثه خشية الله تعالى، فإن الله تعالى يقول: إنما يخشى الله من عباده العلماء.
فالعلماء هم الذين يخشون ربهم سبحانه ويجلونه ويقدرونه حق قدره ويعبدونه حق عبادته وينقادون لأمره ويذعنون لحكمه. ولا ريب أن الإنسان يلقى تحديات متنوعة في هذه الحياة، تحديات من نفسه، وتحديات من الشيطان، وتحديات من شياطين الإنس. هناك تحديات متنوعة، كل هذه التحديات تثبطه عن الخير وتنأى به عن الهداية وتزج به في طرق الغواية حتى يضل السبيل. وأخطر تحد هو تحدي النفس وتحدي الشيطان، فإن النفس أمارة بالسوء، لذلك كان على الإنسان أن يستبصر وأن يحرص على أن يزكي نفسه. فالله سبحانه وتعالى يقول: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها، على أن العلم وحده بدون هذه التزكية إنما ينزل بالإنسان إلى الدركات الهاوية بدلا من أن يرتفع به إلى الدرجات العالية. فإن الله سبحانه وتعالى ضرب مثلا في بني إسرائيل وهو ينطبق تمام الانطباق على هذه الأمة عندما تسلك هذا المسلك نفسه، فقد قال سبحانه: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. وأنتم ترون أن الله سبحانه وتعالى عندما امتن على عباده ببعثه رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بينهم لم يمتن بكونه علمهم فحسب، وإنما امتن بكونه زكاه، بل قدم في أكثر من موضع الامتنان بالتزكية على الامتنان بالتعليم. وقد قال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال عز من قائل: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. إذ التزكية هي ثمرة العلم، فمن لم يتزكى بالعلم لم يحرز من خير العلم شيئا. ولذلك نجد الآن الكثير من الذين فتحت لهم آفاق العلم والمعرفة من حيث الاهتداء إلى حقيقة الطبيعة وعطائها وكيف يمكن تصريفها لم يهتدوا إلى الخير لأنهم جردوا من التزكية. ومع هذا الخطر العظيم هناك خطر جلل جسيم وهو خطر الشيطان، فإن الشيطان عدو للإنسان. ولذلك نجد أن الله سبحانه وتعالى يحذر أيما تحذير من هذا الشيطان الرجيم، إذ يقول: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. فدعوة الشيطان لحزبه إنما هي من أجل أن يكونوا من أصحاب السعير، إذ لا يريد لأحد من الناس أن يهتدي إلى طريق الحق.
وهذه العداوة لم تكن عداوة مكتومة، وإنما هي عداوة معلنة من أول الأمر. فمنذ وجود الإنسان في هذه الحياة أعلن الشيطان هذه العداوة. فالله سبحانه وتعالى يقول وقال أي الشيطان لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ويقول سبحانه وتعالى قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ولآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. ويقول سبحانه أيضا قال رب بما أغويتني لأزيننهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. وقال أرأيتك هذا الذي كرمت عليه لأحتنكن ذريته إلا قليلا. ولذلك يحذر الله سبحانه وتعالى من الشيطان حتى أشرف خلقه وأصفاهم فطرة وأنقاهم طبعا وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا التحذير إنما هو في الحقيقة لنا، إذ النبي صلى الله عليه وسلم معصوم من الشيطان، لكن فيه تبصرة لنا. يقول تعالى وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. فمن شأن المتقين أن يستبصروا عندما يمسهم أي طائف من الشيطان، يتذكرون ويرجعون إلى الله سبحانه وتعالى ويعودون للمنهج الصحيح، منهج الحق الذي يريد الشيطان أن يزحزحهم عنه. ومع هذا فإننا نسمع الآن أحد أولياء الشيطان بيننا ينادي ببراءة الشيطان من إضلال البشر، ويقول بأن هذه الغواية إنما تسري إلى الأعقاب من خلال الجينات، وهي تعود إلى الغواية الأولى لأبي البشر، متجاهلا هذه النصوص الصريحة، وكأنما أراد أن يقاعد الشيطان تقاعدا مبكرا ليحل هو محل الشيطان وليقوم دونه بالإغواء، وكأنما لسان حاله يقول بما قاله أحد المخذولين من قبله وكنت امرأ من جند إبليس فارتقى بي الأمر حتى صار إبليس من جندي، فإن مات قبلي صرت أحسن بعده طرائق فسق ليس يحسنها بعدي. فالشيطان يحرص كل الحرص على إغواء البشر وإضلالهم، وقد أخبرنا الله سبحانه وتعالى بعداوته كما أعلن هو نفسه عن هذه العداوة. هذا ولا ريب أن أول ما يرتكز عليه أمر التزكية، تزكية النفس البشرية التي جعلها الله سبحانه وتعالى إما موئل الخير وإما موئل الشر. أول ما تنبني عليه هذه التزكية التصور الصحيح،
ولذلك نجد أن رسل الله تعالى المصطفين الأخيار جاءوا جميعا بدعوة الناس إلى العقيدة الصحيحة، إلى الإيمان الحق، الإيمان بالله وبما فرض الحق سبحانه وتعالى الإيمان به. فالله تعالى يقول: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ويقول تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فكل رسول إنما يأتي داعيا عباد الله سبحانه وتعالى إلى اتباع هذا المنهج. ويقول سبحانه وتعالى حاكيا عن نوح وهود وصالح وشعيب أنهم قالوا جميعا لقومهم: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وحكى عن المسيح عليه السلام أنه قال: اعبدوا الله ربي وربكم. فكل هؤلاء الرسل المصطفون الأخيار إنما جاءوا بهذه الدعوة التي تجعل الإنسان موصولا بالله سبحانه وتعالى، عارفا أنه لا إله إلا هو، فلا ينوط رجاءه ولا خوفه بغيره سبحانه وتعالى، ولا يطيع غيره فيما يخرج عن طاعته تعالى. إنما الطاعة المطلقة لله تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. نعم، إن خير الإنسان في دنياه وفي عقباه هو مرهون بطاعته لربه سبحانه وتعالى، والحذر من الوقوع في أي معصية من معاصيه. فالإنسان مطالب باستمرار أن يحرص على أن يسير في نهج السلامة، وأن يحذر من الانزلاق حتى لا يتردى في دركات الردى والعياذ بالله. وهذا بطبيعة الحال أيضا مما يجعل الإنسان مدركا تمام الإدراك أن الحقيقة الإلهية لا يمكن بحال من الأحوال أن تقاس بالفطرة البشرية، إذ الله سبحانه وتعالى هو الإله الحق الواحد الأحد الفرد الصمد، كان قبل كل شيء ولم يكن معه شيء، كان قبل الزمان والمكان، لا يحد بحدود ولا يحل في أي مكان، إذ هو الغني عن المكان، ولا يجري عليه زمان، لأن الزمان مخلوق والمكان مخلوق. فلو كان حالا في مكان أو كان مكتنفا بزمان للزم أن يكون كل من المكان والزمان سابقا عليه، على أن الله سبحانه وتعالى بين لنا في كتابه الكريم بأن ما يكون في هذا الكون وما نشاهده من تركيب له هو دليل على افتقاره إلى المحدث. فكل تركيبة لأي شيء هي برهان ساطع ودليل قاطع على أنه حادث، لأن هذه التركيبة هي من آثار الصنعة وهي تدل على الصانع. ولذلك قال سبحانه وتعالى: أفي الله شك فاطر السماوات والأرض. فإن الكون بأسره إنما هو مفطور، هو مركب، كل جزء منه غير الجزء الآخر. السماء غير الأرض، الأجرام الفلكية كل منها غير الآخر، وهذه الأجرام غير الفضاء وإن كانت هي تسبح في هذا الفضاء، كل شيء منها فمعنى ذلك أن التركيب
هو دليل الافتقار إلى الصانع، فكيف يكون الله سبحانه وتعالى أيضا مركبا كما هو شأن المخلوق؟ على أن القرآن الكريم جاء صريحا بأن التشبث بالآيات المتشابهات والإعراض عن الآيات المحكمات التي أخبر الله سبحانه وتعالى عنها بأنها أم الكتاب، ومعنى ذلك أنه يجب أن تعاد إليها المتشابهات في التأويل. أخبر الله سبحانه وتعالى أن الاستمساك بهذه المتشابهات إنما هو شأن الذين في قلوبهم زيغ، وقد قال تعالى: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. نعم، أولو الألباب الذين يستخدمون عقولهم في فهم مقاصد النصوص ويحملون كل شيء على محمله الصحيح، يحملون الحقيقة على محمل الحقيقة، ويحملون المجاز على محمل المجاز، ويردون المتشابه إلى المحكم. هؤلاء هم الذين نور الله سبحانه وتعالى بصائرهم وهداهم إلى الحق، على أن التمسك بهذه المتشابهات هو الذي أدى بالآخرين إلى أن يعوجوا عن السبيل الأقوم عندما وجهوا بنصوص متشابهة، وجدوا أنفسهم عاجزين عن حملها على محاملها الصحيح فانجرفوا وراءها فوقعوا في متاهات خطيرة. ولذلك شبه الله تعالى بخلقه، حتى أننا نجد في بعض الكتب المقدسة من الفظائع التي تتعلق بالله سبحانه وتعالى ما تقشعر منه الجلود. نجد من الفظائع ما تقشعر منه الجلود، ذلك لأن مما جاء فيها من تحريفاتهم أن الله سبحانه وتعالى بشر أو كسائر البشر، حتى أنهم قالوا بأنه قال: سنخلق إنسانا شبيهنا على صورتنا. ونجد من المتمسكين بهذا النهج من هذه الأمة من يحرص على جعل هذا النص حجة قاطعة على أن الله تعالى كالإنسان. نعم، نجد هذا النص: سنخلق إنسانا شبيهنا على صورتنا، بل نجد وصف الله سبحانه وتعالى بالغباء والجهل والحقد والحسد والبخل إلى غير ذلك من النقائص التي بحثوا عنها في المجتمع البشري فأضافوها إلى الله سبحانه وتعالى. ولا ريب أن ثم الكثير من الروايات التي حشرها الذين تقمصوا الإسلام من أجل أن يدكوا صروحه من الداخل، حشروا الكثير من الروايات من أجل إضلال الناس والتعتيم على هداية القرآن الكريم. ومع ذلك فإنهم أبوا أن يحكموا المنهج الذي اعترفوا به، وهو منهج أهل الحديث في نقل هذه الروايات. عندما تعرض لهم رواية توافق هواهم مهما كان الأمر يحرصون على. نجد في كتاب الخلال مثلا المسمى بالسنة التمسك برواية لا تروى عن النبي صلى الله عليه وسلم بل ولا عن صحابي، وإنما تروى عن تابعي. وجاءت هذه الرواية من طريق يجمع علماء الحديث على أنها طريق غير سديدة أو غير مقبولة على الإطلاق. جاءت هذه الرواية من طريق ليث بن أبي سليم عن مجاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم يقعد يوم القيامة على العرش بجنب الله تعالى. وإذا بهؤلاء
يطبلون ويزمرون حول هذه الرواية حتى يجعلوها حجة يكفرون كل من خالفها، وقد أدى بهم إلى تكفير الترمذي وهو أحد أئمة الحديث، وكتبوا وثيقة في تكفيره موجودة في نفس كتاب الخلال، كتاب المسمى بالسنة للخلال. يعني أمر عجيب. وبما أنهم أدركوا أن القرآن الكريم ولا بد من أن يمزق حجب هذه الضلالات حتى تتبين الحقيقة كما هي، حرصوا على إبعاد الناس عن القرآن. وجدنا البربهاري يقول في كتابه المسمى بشرح السنة: إذا وجدت الرجل تأتيه بالأثر فلا يريده ويريد القرآن فاعلم أنه احتوى على الزندقة فقم من عنده ودعه. مع أن الله سبحانه وتعالى بين أن القرآن هو عصمة من اعتصم به، هو الذي يشفي من كل داء ويهدي من كل ضلالة ويبصر من كل عمى، فقد قال الله تعالى فيه: هدى للمتقين، وقال: هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وقال: هدى ورحمة للمحسنين، وقال: هدى وبشرى للمؤمنين، وقال: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين، وقال: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وقال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وقال سبحانه: وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. وقال: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. وقال لنبيه صلى الله عليه وسلم: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال عز من قائل: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. مع هذا نجد من يجادل في هذا الأمر ويحاول أن يصرف الناس عن القرآن الكريم وعن هداية القرآن، على أن هذا التشبيه بين الله سبحانه وتعالى وخلقه لا ينحصر في جانب بل وفي أكثر من جانب. هناك تشبيه لله تعالى بخلقه، وهناك تشبيه لله تعالى بالخلق. هناك تشبيه لله تعالى بخلقه، هناك تشبيه للخلق بالله تعالى. هناك من يعطي المخلوق صفات الألوهية من تصريف هذا الكون والعطاء والمنع والرفع والخفض والإسعاد والإشقاء والإعزاز والإذلال، بل هناك من يجعل الحقيقة الألوهية كأنما هي جردت من خصائصها وأعطيت هذه الخصائص بشرا من البشر، مع أن الله سبحانه وتعالى يقول: إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ليس هناك من يشارك الله سبحانه وتعالى في ألوهيته أو من يشارك الله تعالى في أمره، لا في الدنيا ولا في الآخرة. فالله سبحانه وتعالى يعلمنا أن ندعوه وحده وأن نفرده بالدعاء كما يجب علينا أن نفرده بالعبادة. ففي السورة التي تتكرر في قراءة المصلي كل يوم وليلة 17 مرة على الأقل،
يعلمنا الله تعالى أن نقول إياك نعبد وإياك نستعين، أي لا نعبد إلا إياك ولا نستعين إلا إياك. فما كان للإنسان أن يستعين فيما لم يجعل الله تعالى التعاون فيه سنة من سنن هذه الحياة بأي أحد غير الله تعالى. حتى أكرم الرسل النبي صلى الله عليه وسلم لا تجوز الاستعانة به دون الله، بل يستعان بالله سبحانه وتعالى، إذ الله تعالى يقول له وهو في حياته ملء ثيابه: ليس لك من الأمر شيء، أو يتوب عليهم أو يعذبهم. ويقول له سبحانه وتعالى: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم مع علو شأنه يقال له هذا الكلام ويوجه إليه هذا الخطاب ويؤمر بأن يعلن هذا الأمر، فكيف بغيره عليه أفضل الصلاة والسلام، سواء كان نبيا مرسلا أو ملكا مقربا أو وليا صالحا، فإن أولئك جميعا لا يملكون من الأمر شيء، إذ الأمر كله لله سبحانه وتعالى. ولذلك نجد أن القرآن الكريم ينعى على أولئك الذين يتشبثون بأذيال البشر أو يتشبثون بأذيال المخلوقات ويدعون المخلوقات من دون الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى يقول: قل من رب السماوات والأرض قل الله، قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا، قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم، قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. ويقول تعالى: قل أرأيتم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. ويقول سبحانه: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم منهم من ظهير. كل ما يوجد في هذا الكون إنما هو خلق الله، والله تعالى وحده هو المدبر، فلا مجال للتعلق بغير الله. وكم تضل عقول من خلال الدعايات المغرضة. وإذا كانت الضلالات في العهود السابقة كانت تنتشر فيما بين الناس ببطء بسبب صعوبة التواصل، فإن العالم الآن قد أصبح كأنه قرية واحدة، بل كأنه عمارة واحدة تتقابل جميع أبهائها وجميع جوانبها. صارت هذه الضلالة تنتشر من خلال وسائل الإعلام انتشارا خطيرا فظيعا. فالطالب الجامعي وغيره وهو يواجه هذه التيارات المختلفة لا بد من أن يكون محصنا بالعقيدة الصحيحة، لا بد من أن ينشأ من أول الأمر قبل أن يدخل المرحلة الجامعية وهو يغذى بالعقيدة الصحيحة، مهما تخصص في أي تخصص كان، سواء كان تخصصا دينيا أو كان تخصصا دنيويا، إنما يجب أن تحصن العقيدة، أن يحصن الفكر حتى يكون على بينة من أمره وبصيرة من ربه، على أن هناك تيارات تصرف الإنسان عن دين الله تعالى وراء شعارات متعددة، وراء شعار الحداثة أو شعار التجديد أحيانا أو شعار العلمانية أو غير ذلك من الشعارات. هذه الشعارات ترفع كلافتة من أجل إغواء الناس وإضلالهم. والطالب الذي هو بعيد عن الفهم الصحيح
للإسلام يظل يتحير في متاهات متعددة بسبب هذا المسلك الذي يسلك الآن، على أن أي أحد كان لابد من أن تراعى فيه الخصائص الفطرية، فإن دين الإسلام إنما هو دين الفطرة. فالله تعالى يقول: وأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. ففطرة الله سبحانه وتعالى التي فطر عليها البشر تقتضي الاستقامة على دين الله واتباع أوامر الله، وكون الإنسان في جميع أحواله ينوط رجاءه وخوفه بالله سبحانه. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. على الإنسان أن يتشبع بهذه العقيدة، وعلى الأبوين والمؤسسات التربوية والمؤسسات الثقافية والإعلامية جميعا أن تركز على هذا الأمر، من أجل أن يكون الطالب مصونا، سواء كان في المرحلة الجامعية أو كان في أي مرحلة أخرى، مع التشبع بعقيدة الإيمان بالله واليوم الآخر، العقيدة جميعا. ولكن مهما كان من أثر المعتقدات التي يعتقدها المؤمن، ولا بد له من أن يعتقدها من إيمانه برسل الله وبكتب الله وبقضاء الله تعالى وبقدر وبملائكته إلى غير ذلك، الإيمان بالغيب مطلقا، فإن أعظم شيء يؤثر عليه إنما هو إيمانه بالله وإيمانه باليوم الآخر. ولذلك يناط بهما كل خير، فإن الله سبحانه وتعالى جعل من أمسك بحبل الإيمان بالله واليوم الآخر كأنما أمسك بحبل الإيمان كله من طرفيه، وكأنما احتوى الإيمان من قطريه. ولذلك نجد أن الله سبحانه وتعالى عندما يريد أن يؤكد أمرا أو نهيا إنما ينوطه بالإيمان بالله واليوم الآخر. وقد قال تعالى: ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. وقال: فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ويقول: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ويقول سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. ويقول: قد كانت لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فكل ما يؤكد من أمر أو نهي إنما يؤكد بذكر الإيمان بالله واليوم الآخر، لأن الإيمان بالله هو الإيمان بالمبدئ العظيم مالك الملك ورب كل شيء، الذي له الخلق والأمر، ولا شركة لأحد من خلقه في خلق ولا في أمر، والذي يصرف الوجود كما يشاء، منه المبدأ وإليه الرجع، وله الحمد في الآخرة والأولى. فإيمانه أي إيمان العبد بالله سبحانه وتعالى يبعثه إلى طاعته والحرص على مرضاته والتقرب إليه بصنوف الطاعات والحذر من كل مخالفة لأمره. ولكن هذا الإيمان قد تزعزعه زعازع، لأن طبيعة الإنسان أن تؤثر له مؤثرات متعددة، مؤثرات نفسية ومؤثرات اجتماعية. هذه المؤثرات تدفعه بعيدا
عن مصلحة نفسه ومراقبة ما ينقلب إليه. فلذلك كان هذا الإيمان يعزز بالإيمان باليوم الآخر، لأنه إيمان بالمنقلب، بحيث يشعر الإنسان من خلاله أنه ينقلب إلى جزاء ما قدم في هذه الدنيا، خيرا كان ذلك أو شرا، كما أخبر الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه إذ قال: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا، ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ويقول سبحانه وتعالى: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. وقال: من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون، ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. وقال: من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. هذا كله مما يجعل الإنسان يحرص على طاعة الله، ولكن إن تضعضع إيمانه هذا بالأماني الفارغة فلا ريب أن ذلك مما يجعله يتهاون كثيرا بأمر الله، وهذا واضح في مسلك من قبلنا. وقد رزئت هذه الأمة كما رزئت الأمم السابقة بهذه الناحية. فالله سبحانه وتعالى يقول في اليهود: فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا. نعم، مهما فعلوا يقولون سيغفر لنا. ويقول الله تعالى: ألم ترى إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. نعم، كل نفس توفى ما كسبت في ذلك اليوم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. على الإنسان أن يحاسب نفسه وأن يستعد للقاء الله. هذه المعاني كلها يجب أن ترسخ في الجميع، في الطلبة والطالبات منذ نشأتهم الأولى وفي جميع مراحل الدراسة، منذ الروضة إن كان ثم روضة إلى آخر مرحلة من مراحل البحث العلمي. وهذا لا يختص به أحد دون أحد، وإنما يشترك فيه الكل، لأن كلا متعبد وكل مطالب بأن يصلح شأنه في هذه الدنيا ويصلح حياته ويصلح ما بينه وبين غيره، وكل متعبد بأن يعبد الله سبحانه وتعالى على بصيرة، وكلا سيحاسب بين يدي الله تعالى على ما قدم وما أخر. وكما قلت هناك خصائص فطرية، هذه الخصائص الفطرية لابد من أن تراعى، ومما يلقاه الطالب الجامعي في هذه المرحلة سواء كان ذكرا أو كان أنثى تجاهل هذه الخصائص، بل معاكسة هذه الخصائص الفطرية. الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان في أحسن تقويم وطبعه بطبائع وجعل فيه عقلا وغريزة. كثيرا ما تتحكم الغريزة في العقل إن لم يكن العقل أقوى من هذه الغريزة. الغريزة خلقت لحكمة يعلمها الله من أجل بناء هذه الحياة عندما تؤطر في إطار الفضيلة، وتلبى هذه الغريزة
طريق الفطرة السوية، أما إن أهملت فإنها تتغلب على الإنسان وتهوي به في متاهات والعياذ بالله تعالى. ولا ريب أن الحيوانات خلقت أيضا تحمل هذه الغريزة، ولكن الحيوانات مهما كان من أمر هي قبل كل شيء غير مكلفة. ثم إن هذه الغريزة توجد في هذه الحيوانات بقدر ما تلبي هذه الحيوانات هذا المطلب الفطري، وبعد ذلك تسكن جائشتها. أما الإنسان فهو باستمرار شهوته أقوى من غريزته، فلذلك تتأجج بالغريزة بهذه الشهوة العارمة في هذا الإنسان. وإنما كان الأمر كذلك من أجل أن يبني الإنسان حياة مدنية، إذ لا يقصد بوجود هذه الغريزة في طبعه أن يكون كالحيوان الأعجم، وإنما أريد له أن يبني حياة مدنية، حياة أسرة، حياة استقرار، حياة حب ووئام، حياة ميل فطري من كل جانب إلى الجانب الآخر، على أن يكون ذلك كله في إطار الفضيلة. ولكن تجوهلت هذه الغريزة مع الأسف الشديد. وأنا أقول بكل صراحة، وكثيرا من سقنا نحن وراء التيارات الغربية ووراء النظريات الغربية إلى وقت جديد، إلى وقت قريب، الكثير كان يكابر في أمر الربا، ويحاول أن يقول بأن لا يمكن أن يبنى الاقتصاد إلى الربا، حتى ظهر الآن بأن الارتكاسة الاقتصادية التي حصلت في العالم إنما منشأها الربا، تصديقا لقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وبعدما نادى الغرب بأن الربا هو مشكلة وأنه يجب أن تصاغ المناهج الاقتصادية وفق الفضيلة إلى آخره، تجاوبنا مع هذا النداء، وهذا الخير عندنا، لكننا نحن نتجاهل هذا الأمر، نتجاهل. كذلك بالنسبة إلى ما أشير إليه، قضية الاختلاط بين الجنسين في أي مرحلة من مراحل التعليم، الغرب الآن يدرك خطورة ذلك ويعترف بهذا الأمر. وهناك مدارس إسلامية في بريطانيا، هذه المدارس يفصل فيها الذكور عن الإناث، يفصل فيها الذكور عن الإناث. وإذا بالإنجليز أنفسهم، هذا ما قرأته في بعض الصحف، الإنجليز بأنفسهم عقلاءهم يرسلون أولادهم، يرسلون أبناءهم وبناتهم للدراسة في هذه المدارس، لأنهم يرون أن الطالب في دراسته إن كان في معزل عن الجنس الآخر يكون أكثر تحصيلا وأكثر جدا وأكثر اعتناء بأمر الدراسة. هم بأنفسهم أصبحوا يعترفون بهذه الحقيقة، ونحن إلى الآن نتجاهل هذه الحقيقة. هم بأنفسهم، مع أن الفطرة أمرها واضح، فكيف بهذا الطالب في هذه المرحلة التي تتأجج فيه هذه الغريزة في نفسه يكون بجانب الطالبة، والطالبة تكون أي تحصيل للعلم يمكن أن يتوفر في خلال هذه المرحلة. ونحن نرى كيف جاء القرآن الكريم بالآداب والأخلاق من أجل مراعاة هذا الجانب ومن أجل كف هذا الشر. فالله تعالى يقول: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. ثم أتبع ذلك: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن
أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء. وليس ذلك فحسب، لأن الخيال إنما يثور لأي شيء، لأي هاجس، سواء كان من نبرة صوت أو من نفحة طيب أو من جرس حلي. لذلك قال ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ولم تكن في هذا إهانة قط، وإنما في هذا تكريم. ولذلك بدأ الله سبحانه وتعالى بأفضل بيت وأكرم أسرة، بدأ ببيت النبوة، عندما قال سبحانه وتعالى يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. ونجد أن الله تعالى كيف يؤدب أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهن وهن في بيت النبوة في مرتع الخير في كنف النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، إذ يقول لهن يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا، ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. كان هذا بالنسبة إلى أمهات المؤمنين يقال لهن هذا الكلام مع أنهن في كنف النبي صلى الله عليه وسلم وبين المهاجرين والأنصار الذين مثلهم في التوراة والإنجيل، يقال لهن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. هن في ذلك المجتمع الطاهر، فكيف بمجتمعات انتشر فيها الفساد وسادت فيها الإباحية وعمت فيها الفوضى وكثر فيها الشر؟ كيف بهذه المجتمعات؟ فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت التعليل لما سبق ويطهركم تطهيرا. ثم يواصل الحديث فيقول واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. ونجد أن الله تعالى يؤدب المؤمنين في تعاملهم مع أمهاتهم اللواتي نص القرآن على أمومتهن لهم، عندما قال سبحانه وتعالى النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، ولكن مع ذلك يقول لهم كيف يبين لهم كيف التعامل معهن. يقول وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. هكذا تراعى الفطرة وخصائصها في القرآن الكريم. وتأتي الأحاديث الكثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم محذرة من الانزلاق في خطورة هذا الأمر. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول إياكم والدخول على النساء، فيقول له رجل من الأنصار أرأيت الحم يا رسول الله؟ فيرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله الحم الموت. ويقول صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يخلون بامرأة إلا مع ذي محرم. ويقول صلى الله عليه وسلم ما خلا رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. يشدد عليه أفضل الصلاة والسلام في هذا الأمر أيما تشديد. فلا ريب أن المحافظة على خصائص الفطرة أمر تقتضيه سلامة المجتمع، أي تستوجبه السلامة. إذ لا تتحقق السلامة، أنا أكون صريحا بكل حال، أنا كم أتلقى من اتصالات
من فتيات وقعن في مشكلات تقشعر منها الجلود بسبب هذا التهاون بهذا الأمر. نعم، تلقيت الكثير ولو أحصيت ذلك لربما كتبت منه مجلدات. على أي حال، مراعاة هذه الجوانب، وكل مسؤول عن مؤسسة علمية هو مسؤول أمام الله سبحانه وتعالى عن هذا الأمر. ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. فعلى أي حال، هذه الأمور من جملة التحديات التي يلقاها الطلبة والطالبات، فالكل عليه أن يستبصر ببصيرة القرآن، وأن يهتدي بهداية الحق التي جاء بها النبي عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة والسلام. وهناك الكثير من التحديات يجب علينا أن نتابعها تباعا حتى نتفطن لها ونحذر من شرها، والله تعالى المستعان. نسأله سبحانه أن يلهمنا الرشد، وأن يسلك بنا طريق الحق، وأن يباعدنا عن مهاوي الرذيلة، وأن يوفقنا لاتباع الفضيلة، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. نعم المولى ونعم النصير، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإنما بين يدي الآن ورقة لا أدري هي من طالب أو من طالبة، يعني هذا الذي ذكرته بأن الفطرة لا بد من مراعاتها، يعني لا أدري هي من طالبة. قبلها أبيات ثم هذا السؤال: لماذا يقفون عائقا أمام طالب العلم إذا أراد أن يتزوج؟ بعد 3 علامات استفهام. وربما كانت الفتاة طالبة وهي لا حيلة لها، بعد ذلك علامتي استفهام، وقد تم تأمين الرزق من الله عز وجل، علامتي الاستفهام. يعني لله الأمر من قبل ومن بعد. نحن دائما يعني نحرص على أن تسد أبواب الفساد. لا بد من سد أبواب الفساد، سد إيجابي، أو كما يقال سد فعلي وسد تركي. سد تركي وترك المغريات، والسد الفعلي هو تحصيل كل واحد بالزواج الشرعي، هذا الذي فيه الرحمة وفيه الخير، ونسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق للجميع. وعلى كل حال أولياء الأمور أيضا لا يؤذرون من هذا الأمر، كل عليه أن يتقي الله سبحانه وتعالى، المسؤولية كبيرة، ولله الأمر.